عليكم وأهلا وسهلا فيكم. اليوم الجمعة وطبعا مميز، والطبق أكيد حيكون مميز لأنه العيلة كلها تلتم وبتكون متواجدة بنفس الوقت. إن شاء الله يا رب الله يلم شمل الجميع. زي ما هو واضح عليكم، أنا هون عندي ورق عنب ملفوف وعندي دجاج، يعني راح أحشي الدجاج بورق العنب. أول مرة أنا صراحة بعملها، ما كنت حاب الفكرة أبدا، لكن يعني الواحد لازم يجرب، فالحمد لله طلعت تجربة ناجحة. عندي هون للتتبيل لتتبيل الدجاج زيت زيتون، لبن، صلصة طماطم ودبس رمان. والبهارات عندنا ملح وفلفل أسود، هيل مطحون، كركم، زنجبيل، بصل بودرة، ثوم بودرة، كاري، كركم، غار. طبعا حشوة ورق العنب انتوا عارفينها زي اي حشوة اي محاشي عادية. هلا خلينا نبلش بالخطوات سوا. قبل ما نبدأ راح أعملكم تشويق سريع لحتى تشجعوا وتجربوها، لأنه أنا أصلا ما كنت مقتنعة فيها، لكن لما جربتها كتير طعمها طيب وصراحة سهلة وما بتغلب أبدا. بسم الله. راح نبلش أول نخلط مكونات الصوص. نحط زيت الزيتون، دبس الرمان، عصير الليمون، كمان عندنا اللبن أو الزبادي، والصلصة أو معجون الطماطم. هلا رح بعد ما حطينا الصوصات راح نحط البهارات كلها اللي ذكرناها، نخلط المزيج ونجهزه عشان نتبل فيه الدجاج. لا هلا التتبيله هاي طبعا انا نزلتها على السناب، راح انزلكم اياها ان شاء الله يا اما ضمن هذا الفيديو او بنزلها لحالها. كتير بعتمدها لتتبيل الدجاج لاي طبخه. اللي بزيد راح احطه في مرتبان واحتفظ فيه بالثلاجة. هلا نبلش نتبل الدجاجة، يفضل تكون من الحجم الكبير. هون انا عملت بس شوية حزوز بالسكينة في اللحم عشان راح احشي فيها الدجاج، ونظفتها وغسلتها. اليوم راح اتبلها في التتبيلة واحطها في الثلاجة لبكرة. بكرة ان شاء الله بنكمل الوصفة. هلا طبعا لازم اول شي حجم الدجاج يكون كبير شوي. بدي اتبلها في الخلطة من جوا ومن برا وبين الجلد واللحم. هون للأسف أنا انمزع معي الجلد وأنا بنظف في الدجاجة، فيعني عادي سكرتها بعود. بس هون يعني حال إنه أنا أحشيها في الدوالي بين الجلد واللحم. المهم بنكمل تتبيلها بهذا الشكل وبعدين بدنا نحطها بالثلاجة. هلا هيك خلصنا تتبيلها من كل الجهات، من برا ومن جوا وبين الجلد. بدي احط بس هدول ورقتين الغار، وراح اخليها لبكرة. زي ما حكينا بدنا نغطيها بالنايلون ونخليها لبكرة، وبنشوفكم على خير ان شاء الله. صباح الخير، يعطيكم العافية. هاي اليوم بدنا نطبخ الدوالي. رح نطبخه نص طبخة او نص سوا. رح احط عليه المي المغلية والملح، بس يغلى بوطي عليه. يعطيكم العافية. هون أنا طبخت الدوالي تلتين الطبخة الاستواء يعني. هي عندنا الدجاجة، هلا بدنا نحشيها بالدوالي. ببلش أحشي فيه الدجاجة. وحجم الدجاجة اللي عندي 1200 غرام، مفروض أكبر من هيك، إنما
يعني شو ما توسع بنحط. رح احط هون كمان تحت الجلد. انا عملتها مرة بالخروف، حشيته بالمحاشي، حطيت المحاشي نية كانت. هون طبعا لأنه الدجاجة يعني بسرعة بتستوي، فطبخنا الدوالي نص طبخة. هون للأسف انمزعت معي امبارح وأنا بنظف فيها، فعشان هيك شكلها راح تغلبني شوي. معلش بنسكرها في الأعواد. طبعا ضروري نعرف كم عود بنستعمل لما بدنا نحشي دجاج لحتى نشيلهم عند التقديم. أو بإمكاننا نخيطها خياط بالإبرة، بس هيك أسهل يعني. والشغل بالكفوف شوي صعب. المهم خلاص هيك. هلا بدي احطها بالصينية واصف حواليها الدوالي اللي ضل. بعد ما صفينا الدوالي رح نضيف كمية المي اللي طبخناها فيها. راح نغلفها بورق الزبدة كويس من جميع الجهات. بعدين أحط ورقة تانية من أو طبقة تانية من القصدير. ضروري تحرصوا إنه القصدير ما يلامس الأكل لما يدخل الفرن، طبعا للحفاظ على صحتكم. بنحطها بالفرن بدها تقريبا ساعتين مع المراقبة بعد الساعة الأولى. بهيك وصفتنا لليوم بتكون خلصت. بتمنى تعجبكم وتجربوها، واكتبوا لي تعليقاتكم رح أرد عليها إن شاء الله. وما تنسوا الشير واللايك وتفعيل الجرس لحتى توصلكم الوصفات الجديدة. وكمان رح تشوفوا بشاشة العرض بعض الوصفات اللي نزلتها. شرفوني بحضوركم. مع السلامة.